بسم الله الرحمن الرحيم. طريقة إنشاء مدونة ووردبريس باستخدام قالب جنة. أول حاجة كده احنا هنشرح إعدادات الووردبريس. هنا دي القائمة الرئيسية ديت وفيها معلومات عن الموقع. تاني حاجة قسم المقالات، هنا بتقدر تضيف مقالات أو تعمل تعديل للمقالات اللي عندك أو حذف ليها وكل الحاجات دي. هنا أضف جديد دي لو هتضيف مقالة. تصنيفات، التصنيفات بتاعة الموقع عندك، ودي الوسوم اللي هي التاجات بتاعة الموقع. تمام، هنا هنيجي في التصنيف. هنا بيعرض لك التصنيفات اللي عندك. ممكن هنا تكتب تضيف تصنيف اي تصنيف جديد، مثلا هنا ووردبريس. هنا تحط وصف وتدوس اضيف تصنيف جديد بلوجر. تمام، انا ضفت مبدئيا كده التصنيفين دول. هنا كده وسائط، دي بيجيب لك الصور اللي عندك على الموقع وتقدر ترفع صور جديدة. عايز ترفع صور من اضيف جديد. صفحات، هنا بيجيب كل الصفحات اللي على الموقع. الصفحات دي بتضم صفحة اتصل بنا وسياسة الخصوصية واتفاقية الاستخدام وأي صفحة تانية انت عايز تضيفها. التعليقات، هنا بيجيب لك التعليقات اللي موجودة على الموقع عندك. ممكن هنا تقبل أو ترفض تعليقات أو تحذف تعليقات. وهنا انت حذفت التعليق ده كده ممكن تيجي سلة المهملات، تعمل له استعادة، ترجعه تاني أو تحذفه بشكل دائم. هنا كده المظهر، ودي بيجيب لك السمات اللي عندك اللي هي القوالب. دي هنشرحها واحنا بنثبت القالب. قسم الإضافات ده بيعرض لك كل الإضافات اللي موجودة عندك. ممكن من هنا كده تعطل إضافة، ممكن تحذف برضو كل الإضافات، تحدد كده وتيجي هنا حذف كده تحذفهم. ممكن تيجي هنا في أضيف جديد أو هنا وتنزل أي إضافة انت عايزها. هنا الأعضاء دي لو انت ضايف حد معاك مثلا كاتب او كده فبيظهر هنا. عايز تبعت مثلا لحد دعوة بتضغط اضيف جديد وبتبعت له دعوة وبتعينه مثلا ان هو كاتب مثلا معاك او محرر او مدير. هنا حسابك دي بيجيب لك معلومات عن الحساب بتاعك. هنا كده الاعدادات، وده القسم المهم عامة يعني. هنا اسم الموقع والوصف بتاع الموقع، وهنا رابط الموقع، وده الايميل بتاعك انت يعني صاحب الموقع كأدمن الموقع. الخيار ده بتحدد اذا كان انت عايز الناس اللي تخش على الموقع تسمح لها بالتسجيل على الموقع او لا. ولو سجلت الرتبة بتاعته ما تبقى مشترك عادي ولا مساهم ولا كاتب ولا مدير. وهنا لغة الموقع بتحدد اللغة طبعا على حسب المحتوى اللي انت هتكتبه. وهنا المنطقة الزمنية بتحدد المكان اللي انت فيه، مثلا القاهرة. هنا التاريخ بتحدد يوم شهر سنة، وهنا الوقت بتسيبه زي ما هو. هنا بتحدد أول يوم في الأسبوع وتعمل حفظ. قسم الكتابة ده، هنا كده بتختار التصنيف الافتراضي للمقالات بتاعتك. أنا مثلا هخليه ووردبريس. بمعنى إن أنت أول ما تكتب مقالة وتعمل حفظ المقالة فهي تتنشر في القسم ده، في القسم بتاع ووردبريس. ممكن انت تغيرها من الإعدادات بتاعة المقالة جوه. وهنا لو انت عايز تنشر باستخدام البريد الإلكتروني، تمام، بتضيف البيانات دي وتسجل من خلالها، تعمل حفظ. قسم القراءة، هنا الصفحة الرئيسية بتاعتك. انت ممكن تعمل صفحة تظهر كرئيسية من هنا كده أضيف صفحة، ودي تحررها مثلا بأي إضافة لتحرير الصفحات زي مثلا إليمنتو. أو ممكن تخليها آخر المقالات، يعني أي مقالة انت بتكتبها هنا هتظهر في الصفحة الرئيسية. هنا عد المواضيع المعروضة على الصفحة الرئيسية. وهنا الظهور لمحركات البحث. بتعلم على المربع ده وانت بتنشئ الموقع لسه.
وبعد ما تخلص الموقع تمام وكله تمام بتشيل العلامة دي وتعمل حفظ. هنا كده هنيجي للروابط الدائمة، هتخليها على عنوان الموقع وتعمل حفظ. الخصوصية، هنا كده الخصوصية دي هنا بتحدد صفحة سياسة الخصوصية بتاعتك وتعمل استخدام هذه الصفحة. وكده الإعدادات الأساسية بتاعت الموقع خلصت. هنيجي بقى نضيف المظهر. هنيجي هنا كده على قسم المظهر، هنا بيعرض لك كل القوالب اللي متثبتة عندك. لو عايز تفعل أي قالب غير اللي موجود دلوقتي، ده مثلا القالب اللي موجود دلوقتي الشكل ده كده، عايز تغير القالب مثلا أي قالب من دول، بتقف عليه كده، ممكن تعمل معاينة أو تفعيل وكده تفعل معاك. هتيجي مثلا تعمل إعادة تحميل الصفحة، الشكل هيتغير. طيب خلينا بقى في المهم، احنا في الفيديو ده هنستخدم قالب جنة. هنيجي كده، لو انت طبعا مشترك قالب من الموقع الرسمي بتاعه، هتدوس على اضيف جديد وترفع القالب على طول. لو انت عايز تحمل القالب مجانا، هتيجي على الموقع اللي هسيبهولك في الوصف، هتنزل لتحت كده، موقع سكريبتاتلي موفر لك نسختين من القالب. اول نسخة ديت اللي هي اخر اصدار 5.4.10، والنسخة التانية 5.4.6. الفرق بين النسختين دول ايه؟ اخر اصدار ده ما بيدعمش الديمو، انما الاصدار 5.4.6 بيدعم الديمو. تمام، فانا هستخدم الاصدار ده في الشرح، انت ممكن تستخدم اللي يعجبك عادي. هنيجي للشرح، هنيجي هنا كده في المظهر واضيف جديد. هنا دي مجموعة من القوالب المجانية تقدر ان انت تستخدمها. طب احنا هنستخدم قالب جنة، هندوس هنا كده على رفع القالب، اختيار ملف، هنحدد ملف القالب ونضغط تنسيق. هتستنى شوية طبعا على حسب سرعة النت عندك لحد ما يترفع معاك. طيب بعد ما يترفع معاك القالب هيظهر لك بالشكل ده. هنا نيجي هنا ندوس على تفعيل اللي هي في النص، هندوس تفعيل. كده القالب اتفعل معانا. هنيجي هنا مثلا نعمل اعادة تحميل الصفحة. هنا ده القالب معانا. هننزل تحت هنا هنلاقي خانة جديدة ظهرت اسمها جنة، فيها كل المعلومات بتاعة القالب. احنا اللي هيهمنا في الخانة ديت اول حاجة اللي هي اعدادات القالب. هنيجي هنا كده الاعدادات العامة، نمط الوقت للمقالات هتسيبه عادي، وهنا مثلا تختار تاريخ نشر المقالة او تاريخ تحديث المقالة. هنا كده الاكواد، دي كود الهيدر وكود البادي وكود الفوتر. دي لو انت عايز تضيف اكواد زي مثلا كود احصائيات جوجل اناليتكس او كود ادوات نشر في المواقع، فانت هتضيفها في الجزء ده. هنا المخطط هتسيبه زي ما هو او دي تغيره زي ما انت عايز، يعني عايز تخليه محدد مخطط المحدد او كده غيره، مش ما فيهاش مشكلة يعني، مش هتأثر في حاجة. الهيدر دي اشكال الهيدر. تمام، ممكن تختار اي شكل يناسبك. هنا دي اختيارات، ممكن تفعل الوضع المظلم تخلي الشريط ده اسود، ممكن تخليه مربع كده مش كامل للاخر من هنا، وهنا ممكن تطلعه لفوق يعني بدل ما يبقى تحت اللوجو. هنا ممكن تفعل البحث، ممكن تختاره أيقونة أو مربع. وهنا ممكن تفعل تسجيل الدخول. وهنا تظهر الشبكات الاجتماعية وتغير في شكل العرض بتاعها مثلا. ممكن تظهر الطقس، بس لازم تضيف بقى ال API بتاعه على حسب المنطقة اللي انت فيها.
هنا اللوجو. هنا بتضيف لوجو الموقع بتاعك، بتعمل رفع وتحدد من هنا من المكتبة بتاعتك، او ان انت بترفعه من هنا. هنا الفوتر، هنا بتفعل الفوتر، وهنا بتكتب نص الفوتر. البلوكات ممكن تختارها مدور. هنا لو انت عايز تعطل اسم الكاتب او التعليقات او الزيارات، فبتحدد كده، انت كده عطلتها. هنا بتختار شكل عرض المقالات. طبعا الحاجات دي كلها مش هتبان دلوقتي، فانا هاجي هنا كده في الديمو الاول عشان الموقع يظهر ويبقى فيه مقالات، بس عشان اعرف اشرح. هثبت الديمو ده، هعمل استيراد واعمل استيراد. هنا النسخة الأخيرة مش هتدعم إن أنت تستورد ديمو، إنما الإصدار اللي أنا مثبته دلوقتي ده اللي هو 4.6، فهو بيدعم الديمو. هنستنى ما يحمل وبعدين هرجع لكم تاني. وزي ما انتوا شايفين كده الديمو اتثبت معانا. هنعمل هنا كده زيارة الموقع. هنا كده الديمو ده بيضيف لك مقالات افتراضية. تمام. طبعا انت هتحذف كل المقالات ديت وتشتغل تضيف انت مقالات من جديد. وضاف لنا كل الاعدادات طبعا من الحاجات اللي انا شرحتها وتصنيفات. فدي الاشكال، انت ممكن تحذف الحاجات دي وتعدل عليها، فانا هستخدم الشرح هنا وهعدل على الحاجات دي كلها. هنيجي لاعدادات القالب. هنا كده الاعلانات. هنا انت بتضيف اعلانات. بتفعل المربع ده، ممكن تضيف اعلانات ادسنس او اي اعلان تاني. هنا مثلا اعلان الهيدر، بتفعل المربع. ممكن تضيف صورة من هنا كده، اعلان كصورة، او انك تنزل تحت تضيف كود مثلا وتعمل حفظ، فالاعلان بيتفاعل معاك. هنا الخطوط، بتحدد الخط اللي انت عايزه والحجم بتاعه كده. هنا الشبكات الاجتماعية، بتضيف الروابط بتاعة المواقع بتاعتك، فيسبوك، تويتر وكده، يوتيوب وكل المواقع دي. ممكن انت تضيف مواقع تانية من هنا. هنا الجوال. هنا بتفعل شكل الموقع بتاعك على الجوال، بتحدد الشكل بتاعه. عايز مثلا لما تدوس على التلات شرط دي عشان يظهر لك قائمة، تظهر بالشاشة كاملة ولا تلات ارباع الشاشة. وهنا بتحدد مثلا عايز يبقى فيه أيقونة بحث أو شبكات اجتماعية تظهر ولا لأ. هنا لو عايز تخفي أي حاجة فبتحددها من هنا، مثلا إخفاء شريط التصفح أو إخفاء الفوتر من على التليفون، فهتعمل إخفاء وهيتخفي. هنا سوهات الجوال المسرع لو انت ضايف إضافة أمن. هنا كده إعدادات متقدمة، مش هنستفاد فيها حاجة. تمام كده. هنيجي هنا كده للصفحات. هنلاقي ان الديمو ضاف لنا صفحة اسمها هوم، دي الصفحة الرئيسية. لو انت كده عملت لها عرض كده، هيظهر لنا الصفحة الرئيسية دي فيها كل حاجة. هنيجي مثلا نعمل لها تحرير. هتقفل دي كده. هنا كده قالب الجنة بيستخدم بني الصفحات ده، اللي هو الإعدادات دي يعني. هنا كده
دي سيكشن وسيكشن، كل سيكشن بيبقى فيه كذا مكون. تمام. السيكشن الاول ده اللي هو الجزء ده اللي هو ده، فهو كده ظاهر لي هنا حاجة واحدة يعني. ممكن انت هنا تحذفها او تعمل تعديل وتختار شكل تاني. انا مختار مثلا سلايدر 14، ممكن انا مثلا اغير شكلها مثلا سلايدر 11 مثلا. وهنا بتختار التصنيف اللي انت عايز يظهر لك المقالات بتاعته، وتعمل تم. هاجي مثلا اعمل تحديث للصفحة هنا، وهاجي هنا اعمل تحديث للصفحة، هتلاقي اتغير الشكل ده، اتغير اهو. تمام. فانت بتختار بقى من الاشكال دي كلها اشكال عندك، انت ممكن تغير فيها لحد ما تلاقي شكل مناسب للي انت عايزه يعني. دي اعدادات مقدمة. تمام. ممكن انت تعمل اي حاجة من هنا. تخفي مثلا المقتطف اللي هو السطر اللي بيظهر اما تقف على الصورة ده. جيت مثلا عملت تم وتحديث، كده لما بقف على الصورة ما بيظهرش حاجة. ماشي، خلصنا السكشن الاول، جينا للسكشن التاني اللي هو الجزء ده كده. الجزء ده كامل. هنا ظهر ترند نيوز، ترند نيوز وسبورتس والقسم ده والقسم ده. ممكن انت تعدل برضو او تحذف، مثلا حذفت القسمين الاخرين دول، هيختفوا دلوقتي، اختفوا. وهنا القائمة الجانبية ديت مثلا فولو اس ديت، هاجي هنا كده إدارة الويدجات، هنا هم فولو اس، ممكن انت تغيرها او تحذفها. وهنا مثلا التوكس ممكن تحذفه برضو. التبويبات ممكن تضيف اي حاجة تانية، مثلا تسجيل دخول مثلا ممكن تضيفها وتعمل حفظ وتحديث الصفحة. تم الاول وتحديث الصفحة، هتيجي هنا هتلاقي كل ده اختفى. تسجيل الدخول، ونفس الكلام بقى تطبقه على باقي الحاجات دي. طيب احنا دلوقتي خلصنا اعدادات الصفحة الرئيسية وازاي تغير في شكل الصفحة الرئيسية، واظن ان كل حاجة وضحت دلوقتي يعني. هنيجي هنا برضو تاني على جنة واعدادات القالب. هنا كده هنيجي على الهيدر. في عندنا قائمة رئيسية وقائمة علوية ثانوية. السطر ده كده قائمة علوية ثانوية. هنا كده السطر ده القائمة الرئيسية. جيت مثلا على العلوية الثانوية ديت، ممكن ان انت تلغي تفعيلها او تفعلها. ممكن تخليها هنا لونها اسود، ممكن تخليها مش كاملة للاخر او كاملة للاخر. ممكن تخليها اسفل الهيدر تحت بعض زي الصورة دي كده. هنا ممكن تظهر فيها تاريخ اليوم او تخفيه. هنا بتحدد اخر الاخبار، ممكن تعطلها برضو. وهنا ممكن تعطلها، اللي هو تلغي المساحة اللي على الشمال دي. فانا ممكن تحط فيها مثلا زرار البحث، تخليه ايقونة او مربع.
وهنا هتخفي السلايدر المخفي ده، وتسجيل الدخول لو انت متيح من الاعدادات تسجيل الدخول هتسيبها، لغيها الغيها. هنا الايقونة دي او دي ايقونة مقال عشوائي، بتدوس عليها كده بيدخلك على اي مقال عشوائي عندك على الموقع. ليس من المنطق ان تتباهى بالحرية، بس انا هدوس عليها تاني هيغير لي المقال، غير لي المقال. فانت ممكن تسيبها او تلغيها. هنا ممكن تفعل التبديل بين الوضع الليلي والوضع الطبيعي. هنا الشبكات الاجتماعية ممكن تفعلها وتسيبها ايقونات كده، او تخليها قايمة كده تابعنا وتقف عليها يظهر لك كل الشبكات الاجتماعية المضافة. ممكن تفعل الطقس برضو. وهنا الشريط بتاع الاخبار العاجلة ده، من الجزء ده كده انت بتحدد التصنيف اللي انت عايزه يظهر فيه من هنا، او بتسيبها مبتحددش حاجة يعني، وبيظهر لك من كل التصنيفات، وبتعمل حفظ. اللوجو هنا بتضيف اللوجو زي ما احنا قلنا في البداية، وهنا بتحدد مقاس اللوجو. وهنا لو انت مش ضايف اللوجو وعايز يظهر كلمة مثلا عنوان الموقع، فبتكتب عنوان الموقع هنا. الفوتر اللي هو الجزء ده كده، من اول هنا كده لحد هنا، ده كله كده اسمه فوتر. هنا كده الفوتر، مساحة المربعات الجانبية الأولى في الفوتر ده اللي هو الجزء ده كده. هنا انت ممكن تفعله أو تلغيه. أنا كده لغيته، وهنا برضو لغيت دي برضو. كده الجزء اللي فوق ده هيتلغي. أعمل إعادة تحميل الصفحة، وانزل لآخر الصفحة تحت، اتلغى وبقى سطر واحد بس. ممكن انت تفعله وتسيب فيه أي حاجة انت عايزها. ممكن تفعله مثلا وتحط فيه روابط أو حاجات مثلا زي ما هو محطوط أصلا. هنا كده التاجات بتاعتك، وهنا مثلا صور، وهنا روابط مقالات يعني. هنا كده الفوتر اللي هو الجزء اللي تحت، دي الشبكات الاجتماعية، ممكن من هنا كده تلغيها. هنا قائمة الفوتر اللي هي الصفحات بقى، يعني مثلا صفحة تتصل بينا والسياسة الخصوصية وكده، فانت بتسيبها متفعلة. هنا كده نص الفوتر اللي هو الجزء ده كده، احنا عايزينه مثلا حقوق النشر 2022 جميع الحقوق محفوظة، ونلغي الجزء ده كده. هنيجي هنا كده ننزل لتحت، هناخد من أول كده ونمسح، نعمل حفظ. تمام، ظبطت معانا كده. ممكن تلغي الأشكال اللي انت هتمسح دي. هنا الفوتر 2 ديت، لو انت عايز تضيف نص تاني هيظهر تحت السطر ده. مثلا هضيف نفس السطر واعمل حفظ، وانا على التحميل. هنا هو ظهر في الآخر. تمام، انا هحذفه. زر العودة للأعلى اللي هو الزرار ده، تدوس عليه يطلعك لأعلى الموقع فوق. ممكن تلغيه أو تسيبه شغال عادي، حسب حريتك يعني، وتعمل حفظ. البلوكات ديت، هنا لو عايز تعطل اسم الكاتب وكده، أرشيف. هنا دي مش هتستفاد فيها حاجة في حالة ان انت بتستخدم
صفحة رئيسية مش آخر مش الصفحة الرئيسية بتاعتك، يعني تعرض لك آخر المقالات. فانت هنا مش هتستفاد بالجزء ده في حاجة. إعدادات صفحة المقال، هنا بتحدد إعدادات للصفحة بتاعت المقالة بتاعتك. مثلا هنا إظهار الصورة البارزة ممكن تخفيها مثلا. هنا لو انت بتضيف فيديو، مؤشر التقدم في القراءة ممكن تفعلها أو تسيبها مقفولة يعني. اللي هو هنا كده بيظهر شريط تحت خالص اهو، كل ما انزل الشريط ده بيزيد، لما اوصل لنهاية المقالة الشريط ده هيختفي خالص. ودي ما بتظهرش غير في التصفح من الويب بس، يعني لو بتصفح الموقع بتاعك من التليفون او تابلت مش هتظهر، فانت ممكن تلغيها خالص. تفعيل عن الكاتب ديت بيجيب لك في الاخر كده خالص الجزء ده. لو انت ضايف بقى في الاعضاء هنا وحسابك ضايف بيانات عنك فبتظهر هنا، ممكن انت تخفيها هنا خالص. تفعيل عن الكاتب تقفلها. المقال السابق والتالي اللي هو ده بنجيب لك مقال سابق ومقال تالي، فانت ممكن تخفيها برضو. الجداول المتجاوبة دي تخفيها، وفي اضافات احسن يعني بتقوم بالوظيفة دي. هنا التصنيفات والرسوم، بيظهر لك الرسوم هنا اهي، فانت ممكن تسيبها او تخليها يعني براحتك. وبالنسبة للتصنيف فهو بيظهر لك التصنيف فوق، هنا بيظهر لك تصنيف المقال اهي تقنية. مساحة معلومات المقال ديت اللي هو الجزء ده. هنا مثلا الكاتب، اسم الكاتب ممكن تخفيه. التاريخ مثلا ممكن تخفيه برضو. ممكن تخفي عدد التعليقات، عدد الزيارات، والوقت المقدر للقراءة أو تفعلهم يعني حسب حريتك. هتيجي تعمل إعادة تحميل هتلاقي السطر ده كله اختفى. فعلت أي حاجة منهم مثلا تعليقات، عدد التعليقات، تعمل إعادة تحميل تاني هتلاقيه ظهر. هنا القائمة البريدية ممكن تفعلها، بتضيف لها إضافة وتفعلها أو تلغيها خالص. هنا مقالات ذات صلة ممكن تسيبها تمام وبتعمل حفظ. عدد الزيارات، بيظهر لك عدد الزيارات لكل مقالة، وطبعا دي مش إحصائيات دقيقة لأن انت كل ما تتصفح مقالة فبتزيد زيارة، فانت لو تتابع عدد الزيارات وكده تتابعها من إحصاءات جوجل أحسن. أزرار المشاركة، هنا بتفعل أزرار المشاركة. المواقع بتحدد هنا مواقع اللي انت عايزها وبتلغي مواقع تانية مثلا. هنا أيقونة المشاركة عند تحديد نص، لو أنا جيت حددت النص ده كده فبيظهر لي هنا إن أنا شارك الجزء ده، فأنت ممكن تفعلها أو تلغيها وبتعمل حفظ. هنا العمود الجانبي اللي هو الجزء ده كده، ممكن انت هنا تختار هنا عايزه في اليمين أو في الشمال أو بدون عمود جانبي وبتعمل حفظ. تيجي هنا كده تعمل على التحميل هتلاقيه اختفى خالص. هنا دي كده هتسيبها زي ما هي. صفحة 404 تسيب دول برضو زي ما هما كده. الإعلانات، هنا بتحدد الإعلانات، أماكن الإعلانات اللي أنت عايزها وبتفعلها وتضيف الإعلان، الكود هنا بتحطه. هنا كده الخلفية،
دي بتحدد ألوان الخلفية وكده، فانت ممكن تشوفها مع نفسك. إعدادات المظهر، ألوان برضو وكده. الخطوط بتحدد الخط. الترجمة دي هي كده كده القالب مترجم. الشبكات الاجتماعية، بتضيف الروابط بتاعة الموقع بتاعتك على السوشيال ميديا. هتنزل هنا كده بدون شعار. دي لو انت عايز تغير، هنا كده في الاعدادات مكتوب جنة، ممكن انت تغيره لأي حاجة تانية. مثلا هكتب اسمي، هعمل حفظ، هاجي اعمل اعادة تحميل. ظهر اسمي هنا بدل اسم القالب. ممكن اغير برضو الايقونة ديت ان انا ارفع صورة هنا وهتتغير معايا. عايز ترجعه تاني هتحذف هنا الاسم وهتعمل حفظ. هتلاقي رجع معاك تاني. إعدادات متقدمة، هنا تعطيل خاصية ميجا منيو ديت. انت لما بتقف هنا على أي قسم بيظهر لك المقالات اللي ظاهرة تحت دي كده. دي لو أنا فعلت الخاصية دي وعملت حفظ، هعمل إعادة تحميل، هاجي أقف كده على أي مقالة مش هيظهر لي حاجة، مش هيظهر لي صفحات تحتها. طيب هنيجي بقى للجزء المهم. احنا ضفنا في البداية تصنيفات، ضفنا التصنيفات ودي التصنيفات اللي موجودة. عايز تحذف تصنيف بتقف عليه كده وتعمل حذف. ممكن تحدد أكتر من تصنيف وتعمل لهم حذف عادي. من هنا كده حذف وتدوس تطبيق. طيب أنا مثلا ضفت تصنيف جديد، مثلا واحد، واحد اتنين تلاتة. جيت هنا كده عملت على التحميل، ما لقيتوش ظاهر هنا. طب عايز اظهره هنا ازاي؟ هتيجي هنا كده على المظهر، قوائم، وتقف هتختار قوائم. هنا كده دي عندك قائمتين، القائمة الرئيسية وقائمة الفوتو. تمام. هتيجي هنا كده القائمة الرئيسية، هتدوس عليها وتدوس تحديد. دي كل الحاجات اللي موجودة فيها. من الأفضل اعمل لها حذف لأن هتلاقي فيها حاجات كتير ملهاش لازمة. اعمل حذف كده للقائمة، واعمل حذف للقائمة دي كمان. هنا كده نكتب القائمة الرئيسية، وهنحدد هنا على مربع القائمة الرئيسية وقائمة صفحة 404، وندوس إنشاء قائمة. عايزين نظهر هنيجي كده نعمل على التحميل، مش هنلاقي حاجة ظاهرة هنا. عايزين نظهر هنا بقى التصنيفات اللي عندنا في المربع ده. هنيجي هنا كده في التصنيفات، اظهر كل التصنيفات، واحد اتنين تلاتة، والتصنيفات دي مثلا. تمام، دوس عليهم حفظ كده. هاجي هنا عن التحميل هتلاقيهم ظهروا. طيب انا عندي هنا في التصنيفات معمول سياحة وسفر وألعاب ديت تحت أخبار العالم، وهنا ظاهرين لوحدهم يعني. هاجي هنا كده أشد دي كده ودي تحت قسم أخبار العالم وأدوس حفظ، واجي هنا على التحميل هتلاقيهم اختفوا من هنا. وفي سهم، اما تقف على السهم ده هيظهروا لك كده. تمام. عايز تضيف بقى أي حاجة تانية، ممكن تضيف تصنيفات تانية أو تضيف رابط مخصص لصفحة معينة مثلا برا الموقع بتاعك. هنا تضيف مثلا مقالة أو تضيف صفحة.
طيب هنيجي بقى ننشئ القائمة التانية يعني بتاعة الفوتر، هنسميها مثلا فوتر، وهنخليها القائمة أسفل الموقع بس. هنحدد فيها صفحات، احنا عايزين فيها مثلا صفحة سياسة الخصوصية أو كده، فبتحدد الصفحة وتدوس أضف للقائمة وتعمل حفظ، وبتيجي تعمل إعادة تحميل، هتلاقيهم ظاهرين تحت هنا كده، هنا. وبكده يكون الفيديو ده خلص، وإن شاء الله هنزل فيديو قريب عن ازاي تضيف مقالات للووردبريس، وفيديو تاني هنزله عن أهم الإضافات للووردبريس اللي هتساعدك لتطوير الموقع يعني وكده.